واحد mini vlog كي تشوفوا كي تيخليو الدراري البيت. بغيت نشارك معكم، ماشي نبان عليكم بالحاجة الزوينة كي تقولوا ربات البيوت جالسين في الدار بحال زعما ما كنديروا حتى حاجة، رجل على رجل. تشوفوا التقاشر، الغطاوات، كتصبح الدنيا يرثى لها، الحوايج تاع الصابون. من حيت تتقادي هادشي كامل كيولي لك تاني لا غد ليه بحال ما عمرك صايبتي، بحال ما عمرك درتي. وهنا غادي تشوفوا الروتين ديالي. الا عجبكم ديروا لي شي like وشي تعليق زوين بحالكم، الله يزين ايامكم بكم باش كنكبروا باش نزيدوا القدام. وهذا البراد كي تشوفوا حتى هو كان محطوط ولقيته هكا، قلت والله تنضرب ليه واحد الحكة، وغتشوفوا كيفاش غادي نحكو فين غادي نمشي. ولا عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله بارطاجيو، وباش اللي ما مشترك يشترك في القناة ديالي باش يوصل باي جديد. مشيت درت ليه داك ال produit اللي كتعرف اي سيده بيت، داك جيف اللي في بيم كيتباع، راه كيصلح البوطه كيصلح البراد. ايوا بديت في الاشغال ديالي د البيت هذا. والله الا راح نقول الاخوان والاخوات اللي كيقول لك روتين، راه روتين نيت. كنا ضايعين وحق الله الا كنا ضايعين، ما كان تيشوفنا حد، تنديرو في صمت. وهنا البراد ديالي هو وخوه ولاو كيكشعو دابا من بعد ما حكيتهم وعاودتهم بالصابون. كديري كاع مجهود وكيوليو تيشعلو نظيفين، كتحسي بواحد الراحة الا نقيتي شي حاجة في البيت ديالك. وهنا كي تتشوفوا ولا داك البراد ديالي بحال عاد شريته ودرتهم، ان شاء الله غادي تشوفوا. وبقاو تابعوني باش تشوفوا اش من مفاجآت في هذا الفيديو، وكل حاجة كنخصصوا ليها وقيت. هنا درتهم في الشريجم باش يقطروا، باش حتى داك الماء اللي كيبقى فيهم هو اللي كيزيد يكحلهم. وغتشوفوا المطبخ ديالي كي تيصبح، هادشي غير شوية من داكشي اللي تنكون مكركب. والبوطه ديالي حتى هي درت ليها هاد ال produit اللي درت البراد، اللي درت البراد درتو ليها. هو عرفتي ما كي يخليكش ديري واحد المجهود، كيتباع في بيم راه زوين، شريوه راه ماشي زعما كندير لك قلت لكم الاشهار، واني هو فعال زعما كتحكي به داكشي ديال الاوساخ اللي في البوطه، داكشي اللي عندنا في الروبينيات في لافابويات كامل كامل كي زعما كيرتاح في النظافة ديال البيت. وهنا من بعد من البوطه نقيتها صايبت كلشي، ومشيت درت التبخيره مع الجمعة. كل سيده كترتاح الا بخرات ودارت شوية ديال الطاقة السلبية تحيدها، وانت كتصلي على النبي وانت كتبخر ماشي فمك مسدود. واللهم بارك لنا في منزلنا، وتصلي على النبي اللهم صل عليه وافضل الصلاة والسلام. وان شاء الله الصلاة والسلام الى تذكرات في البيت ديالك والقران، كلشي مشيئة الرحمن راه كيكون زوين. ومع الذكر والانسان يكون غير مستور، ماشي ضروري يكون عنده شي فراش ولا شي قصار ولا شي فيلا، الدار واخا تكون غير بسيطة وفراشك زوين ومستور. وهنا مشيت ديك الجليبه اللي شريت شاركتها معكم حتى هي، وداك الند اللي غنمشي به الروضة ان شاء الله. هذا الفيديو ما غاديش يكمل حيت ما طويلش. ان شاء الله درت هنايا بيت النعاس ديالي صايبتو من بعد ما بخرت ودوك الغطاوات اللي كانوا تما طويتهم، درت الفولار. وكنوريكم هنا السجادة بلاصة القاشر، دوك الجواري، داك القديد اللي قالت واحد السيد الله يذكرها بخير، القديد هذيك التقاشر. وهنا درت كلشي الريحة ديالي وداكشي كامل المينة وداكشي اللي غادي نمشي به ان شاء الله غنخرج به، والفولار ديالي وديك السبنيه ديال الراس. وهنا ان شاء الله غادي تتابعوني باش تشوفوني فين مشيت. وان شاء الله الا ما كملش الفيديو بقاو ان شاء الله حتى نكمل الجزء الثاني. ومشيت هنايا باش نزور الوالد، الله يرحمه ويوسع عليه ويرحم جميع موتانا. وقلت لكم كي جاتكم زعما الجلابه ديالي فرحانة بها، الحاجة الا لبستيها جديدة تذكر الله وكتعجبك كتعطي الثقة في النفس.